فأخرج به من الثمرات رزقا لكم ولا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون إن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن تجري من تحتها كلما رزقوا منها من سورة قالوا هذه رزقنا من قبل أوتوا متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة فيها خالدون إن الله لا يستحي أن يرسل ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون العهد من بعد ميثاقه يقطعون ما أمر الله به أن يوصل يفسدون في الأرض أولئك من الخاسرون كيف تكفرون بالله إن كنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات بكل شيء عليم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك قال إني أعلم ما لا تعلمون